المشروع غادي مزيان، غادي اللهم لك الحمد ولك الشكر، غادي مزيان تبارك الله. يعني بكم، كون ماشي بكم انتم يعني، والصورة اللي تبارطاجات والتشجيع ديال سكان مدينة اكادير اللي ربما ولله الحمد كيعرفوا ابا عمران فركوس العسري الحسن، كون ماشي انتم، كون ماشي سكان مدينة اكادير والجمهور ديال حسنيه اكادير، ما غاديش يخرج فركوس للسوق ويدور في المقاهي والشوارع والازقه ويصور العشاء ديال وليداتو. وكما قلت لاحد المنابر الاعلامية، يميك سيميك، شوية بشويه، دابا في الشارع، دابا في الازقه، دابا في المقاهي، اليوم في ملعب ادرار، وغدا الله اعلم في شي محل باذن الله عز وجل. وهذا ما كان. يعني احيانا يعني كيتجلاو لك الحروف وكيخونوك الجمل. علاش؟ لان بالفرحه، بالافتخار بكم وبالخوت جميعا. ما كنتش كنتوقعوا، ولكن هذا ما كنتش كنتوقعوا بهذه الكيفية الكبيره، انما الحب الاخوي الصادق من خوتي جمهور حسنة اكادير، سكان مدينة اكادير، هو شيء ملموس ومحسوس كنشوفه بشكل يومي. ولكن باش يتضامنوا معاك ويأزروك ويشجعوا كافة المنابر الصحفية اولا، ثم الصفحات الكبرى باكادير، الصفحات الفيسبوكيه، ومن بعد تبارطاجا بالمغرب كامل، الشيء يثلج الصدر. يعني هذا كيزيدني ماشي دفعه قوية انما دفعات قوية نزيد للقدام. عوض نضرب كيلومتر نضرب 10، عوض نضرب 10 نضرب 100، وما تحسش بالعيا، ما تحسش بالعيا. هذا ما كان. رسالة للجمهور ديال حسنيه اكادير، يعني كنشوف تبارك الله ال virage عامر، وال virage راه ديما عامر. يعني تحية لل groupe اللي كيسيبورتي حسنيه اكادير خارج ادرار وداخل ادرار. لكن شيئا ما كنشوف الوجهة الاخرى اللي من اللي خاوية، وكذلك هذا الاتجاه هذا من جهة المنصة والجوانب ديالها خاوية شي شوية. اذا الا بغينا فريق كبير خاصنا يكون جمهور كثير. ازروا الفريق ديالنا. اكيد جميع الفرق كتمر بمراحل الفراغ، والمرحلة ديال الفراغ اللي مرها منها حسنه اكادير ربما نقطة النهاية ديالها. الموسم القادم ان شاء الله غتكون استراتيجية، على ما سمعنا استراتيجية وخطه طريق قوية للفريق ديال حسنيه اكادير من كافة النواحي. اذا حتى حنا خصنا نديروا داك الشيء اللي علينا كجمهور حسنيه اكادير، نجيو لادرار وقت ما كان الماتش ونشجعوا الفريق ديالنا. يعني عمر ال terrain، المعنويات ديال اللاعبين غادي تطلع.